شاربين يعني بيكون جوز. ليه عم تبكي؟ لأنه تركنا وراح. كان عم بيخدم على الكنيسة تبع المذبح وراح. هو يمكن مش معي، بس هو بيعطيني قوة، شو ما طلبت هو بيبعتني. جوزي شربل مثل موتة قد الشربل، قد الشربل على المذبح. ولا على البال بحلقة خاصة بعيد الأم 3 9:30 المساء على الجديد.